شركة المهندس منسي الصناعات الهندسية والتغليف الحديث ام 2 باك. معاكم هيثم منور فني صيانة من فرع حدائق القبة. النهارده بنقدم لكم مكنة 503 سوائل عادية، مكنة اوتوماتيك. هندوس ستارت من هنا. مكنة لوليتا بتديلي كيس سنتر سيلينج اهو. اهو كيس لوليتا سنتر سيلينج. مقدمة لكم شركة المهندس منسي الرائدة في الصناعات الهندسية والتغليف الحديث ام 2 باك. ليها الادوس ده، وافتح الميه من هنا هينزل على الجرافيتا. الميه بتنزل اهي. مكنه سهله وبسيطه، سهله التعامل، سهله الاداء، سهله الصيانه. مقدم لكم شركه المهندس منسي الرائده في الصناعات الهندسيه والتغليف الحديث ام 2 باك. مكنه بتشتغل اقل سرعه ليها هي 31 كيس في الدقيقه. موديل ام 2 باك، سوائل عاديه. مقدم لكم شركه المهندس منسي الرائده في الصناعات الهندسيه. كان معكم هيثم منور فني صيانه من فرع حدائق القبه. لو عايز المكنه دي خش الويب سايت بتاعنا ام 2 باك 503 المهندس منسي.